مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشيتا مع سيفامول. سيفامول فوار آمن وفعال للحوامل والمرضعات، كمان مفيش أي مشكلة، خافض الحرارة، مسكن للآلام، مضاد للالتهاب. سيفامول فوار بيحتوي على مكونين أساسيين: الباراسيتامول بتركيز 400 مللي جرام، والباراسيتامول عارفين سرعة امتصاصه في أنسجة الجسم بيكون فعال وخافض الحرارة. طبعا بيبان مفعول سيفامول خلال 30 دقيقة وبيستمر لأكثر من 4 ساعات. كمان عندنا المادة الأخرى هي فيتامين ج. فيتامين ج بتركيز 250 مللي جرام موجود في سيفامول. عندنا الباراسيتامول وفيتامين ج بيدينا سيفامول فوار لخفض الحرارة ومضاد للالتهاب. بيستخدم أيضا كمسكن قوي وفعال للآلام، مسكن للصداع، لآلام الأسنان، لآلام الطمس لدى السيدات، خفض الحرارة. بيستخدم أيضا في علاج نزلات البرد والإنفلونزا، وبيساهم في علاج الكحة كمان أيضا بيعزز جهاز المناعة، بيمتص سريعا من خلال الجسم، كمان بيعمل على تظبيط الآلام من خلال تظبيط الباراستا جلدين، وبيكون آمن وفعال. السيفامول طبعا موانع الاستخدام، بيمنع استخدامه للناس اللي عندهم حساسية من مكونات الدواء، لكن سيفامول هو الآمن والأكثر أمانا لدى الحوامل. بيستخدم في علاج نزلات البرد، كمان أيضا بيقوي جهاز المناعة، بيساعد على التئام الجروح، كمان بيعزز الجلد والأظافر والبشرة. كمان سيفامول فوار واحد من الأدوية المميزة جدا. النهارده جينا عن الأعراض الجانبية. أعراض الجانبية نادرا لو جينا نتكلم عن الجرعة وطريقة الاستخدام. الجرعة وطريقة الاستخدام بيحددها الطبيب أو الصيدلي، لكن مهم جدا بالنسبة للكبار بتكون من قرص إلى قرصين يوميا، من مرتين إلى 3 مرات. طبعا الأطفال من 8 سنين إلى فوق بيكون قرص طبعا مرتين يوميا في نصف كوب ماء. سرعة سيفامول فوار بيبان مفعوله خلال 20 أو 30 دقيقة. بيكون خافض قوي للحرارة، مسكن لآلام الطمس وآلام طبعا الرأس، وكمان آلام الأسنان، وبعد العمليات الجراحية كمان خافض الحرارة. بيساهم في التخفيف من نزلات البرد، بيعزز جهاز المناعة. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية. لو جينا نتكلم عن التدخلات الدوائية، مهم جدا أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، قول للطبيب أو الصيدلي على الأدوية والمكملات الغذائية اللي بتناولها قبل استخدام سيفامول. التفاعلات الدوائية خلي فرق بينه وبين أي دواء ساعتين أو 3. بننوه يا جماعة، كثرة فيتامين ج طبعا موجود في السيفامول ممكن يؤدي إلى بعض الحصوات. طبعا مهم جدا إن أنا ما أكترش من الدواء اللي طبقا طبعا ارشاد الطبيب. لو حد يقول لي سعر سيفامول اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه 15 جنيه، 12 قرص، سريعه الذوبان، سريعه المفعول، طبعا بيمتص سريعا في انسجه الجسم. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه. كنا مع سيفامول، الحقيقه افضل بكتير.